بصوا يا جماعه، انا عايزه اقول كلمتين كده لكل واحده خاطبه لابنها او مجوزه ابنها. حقيقي الموضوع ده تعبني وتعب ناس كتير، وكمان رسائل الصفحه عندي كلها بتتكلم عن الموضوع. بصي يا حبيبتي، مرات ابنك مش جايه تخطفه منك ولا تاخده وتبعده عنك، دي جايه تشاركك فيه، تحبه بطريقتها زي ما انت بتحبيه. ما تخافيش يا ستي، هو عمره ما هينسى امه، بس كمان محتاج يعيش حياته ويعمل بيته ويكون اسره. خليكي ذكيه، وبدل ما تكوني حماه بتغار كوني ام تانية ليها. صدقيني ساعتها هتحبيها من قلبك، وهتحسي انك كسبت بنت مش خسرت لما تحبيها وتحتويها. هي كمان هتحطك فوق راسها وهتفضل شايفه انك امها التانية، وبيتكم هيبقى راحه ولمه حلوه بدل ما يبقى شد ووجع قلب على الفاضي. الدنيا مش مستاهمه غيره ولا خصام، خليكوا ايد واحده عشان هو في الاخر محتاجكوا الاتنين.